سمحتي ب20 mille قادر ديري فطور شباب ولا العشاء في الشباب، يوكل حتى اربع افراد في العائله، قادر نقولوا خمسة كامل. قبل ما كل شيء، j'aime، commentaire و abonnez la page، اللي مش مشتركة تشترك في la page. donc هنايا عندك زوج حبات بصل كبير تقطعيهم قليلات ومع البطاطا حسب افراد العائله. هنايا عندك la marinade، ديري les épices راني مكاتبتهم هنايا على الشاشه، تكتبي ديريهم وتخلطي. انا درتها صحية 100%، يعني zéro زيت. هنايا تقدري تزيد ديري الزيت مع هنايا la sauce tomate تكون مديليتها في الماء مع الملح، وهنا المكونات تاع العطريه راهي مكتوبة كامل في الشاشه. البطاطا هنا ديري مغرفه كبيرة تاع la farine باه هذيك la sauce تطلق لك تولي لك خاثره. خلطي كامل الفارينه في البطاطا والبصل وديري la marinade كامل وحطيها في moule تاعك اللي راح يدخل لل four وسويها كامل. كي يبقى لك هذاك le reste تاع la marinade زيدي كاس ما وروحي ديري حطيه في ال moule تاعك ودخليهم في ال four تاعك يكون سخنتيه على درجة عالية. هنا يديلك تشعليه من تحت والفوق على درجة 150 درجة. هنايا يديلك الطياب مدة ساعة. كي يوجد لك حسيتي بلي c'est bon راهي دخل بطاطا طابت، قيسي عليهم زوج حبات بيض مع رشه معدنوس وراكي وجدتي ألذ وأبن غراتا صحية، شهية طيبة.